كيفاش بغيتي ال batterie charger مزيان وكي بغيتي السيد يضرب له ال batterie بزاف؟ ال batterie الا ما كانش كيوصل له الضوء مزيان لهاد الاسباب هادو، الا ما كانش كيشارجي ال batterie مزيان، كيتشارجا مزيان، ها الاسباب فين كاينين. ها ال calcaire هما معلومات بساطين، ولكن كثير على ال partage باش تستافد ويستافد معاك الدرويش. والشعار ديالنا استهلك بلا ما تهلك. ال batterie الا ما وصلوش ال charge مزيان، ال charge الا ما وصلوش ال charge ديال الطوموبيل، يعني مولد الكهرباء، الا ما وصلوش الشحن ديالو مزيان، راه كل نهار كينقص منه واحد شوية، بحال ال capacité ديال التليفون. التليفون كتشريه جديد، انت مثلا التليفون كتشريه جديد كيجي فيه capacité مثلا 99% او 100%، كل ما سئتي له طريقه ال charge ديالو، كيفاش غنقول لك، كل ما عطيتيلوش حقه في الطريقة ديال ال charge ديالو، كيبدا ينقص له الجهد ديال ال charge ديالو. كطلع كتجبر تليفون يلاه ضرب 4 شهور ولا 5 شهور، يلاه خرج من الكرتونه وال capacité ديالو 75%. كذلك ومثال ال batterie ديال الطوموبيل حتى هو عنده ال capacité بحال ديال التليفون، غير ديال التليفون عندك بارامتر ملي كتشوفو، ديال ال batterie ما كتشوفوش، كيبقى ينقص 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 حتى كيودع. الحاجات اللي كيجعلوا ال batterie يضيع منهم هذا ال défaut هذا اللي غنوريكم دابا الاخوان، اللي ما ردلوش هذا السيد هذا البال وغنردينا له البال غنصلحوا والو. هنا فاش كيموت ال batterie الا ما بقاش كيتشحن اولا كيتشارجا مزيان، الطوموبيل ديما كتخدمها ديما، ولكن ال batterie عمره ما كيشبرش الشاحن مزيان. انا نوريك ال batterie، هو كيقول السيد يلاه شراه واحد عام ونص دابا ولا عام وشي 3 شهور، كيبان لكم batterie عادي والكابليات عادي، ولكن هدايا ما كيشبرش ال charge مزيان. غتجبرو باش يمشي له ال charge مزيان ما يشبرش. وهذا ال calcaire هذا اللي كتشوفوه هنايا غيسبب له بزاف د المشاكل، غيمشي يشري batterie ويسحب له ال défaut من ال batterie. حتى في ال démarrage كيتقل الضربة ال démarrage بعض الساعات. هذا ال calcaire هذا انا ما كيدوزش الضوء مزيان la masse. لذلك من الاحسن الواحد يرخف البورنات ويعمل لهم la graisse. La graisse مزيانه ما كتشدش ال calcaire وكيدوم ال batterie وحتى الكوسه كدوم. دابا بهذا ال calcaire هذا غتلقى حتى الكوسه تقاصت شوية. نقيها مزيان هذيك ماشي ماشي كيفاش بغيتي ال batterie charger مزيان وكي بغيتي السيد يضرب له ال batterie بزاف؟ ال batterie الا ما كانش كيوصل له الضوء مزيان لهاد الاسباب هادو، الا ما كانش كيشارجي ال batterie مزيان، كيتشارجا مزيان، ها الاسباب فين كاينين. ها ال calcaire، هاد ال calcaire هذا ما يخليش ال batterie يتشارجا لك مزيان، ومن بعد هادشي هذا ال batterie ما غيطولش معاك. لان علاش؟ ال batterie بحالو بحال batterie ديال التليفون، الا نقص له ال capacité ما كيبقاش يشد ال charge. واي معدن كما كان ملي كيدخل له هاد l'acide هذا ولا هاد ال calcaire ديال الباتريات، ملي كيدخل له راه كيفتتو اي معدن، يا حديد يا الومنيوم يا اي حاجة. صافي ها هي دابا محكوكه منيطويه مزيان، نقيو هادشي هذا. كراسة بورنا. بورنا في هاي. يلا تما يلا زير البورنا ديالك مزيان. هاي كاين لا calcaire لا والو دابا، وغيتحسن له يعني الكهرباء ديال الطوموبيل ديالو. هذيك ال calcaire راه عنده اعراض جانبيه للسيارة، كهرباء السيارة الاخوان.